طبخة اليوم حمار بحر. بنجيب خضرة مشكلة وبنحطها بالزيت وبنهرب شوي شي نص ساعة. بنجيب أخطبوط متل ما هو بوسخه مع الحبر وبنحطه بالزيت. نحط فوقه شوية سلطة البندور. بنحط فوقه قشر حمار البحر، سرطان، كلوة كلب بحر، وبنقلبه. نحط فوقهم شامبو، شوية دوا جلي، كون أصلي، وبنرجع منقلب. اللي بيوقع برا منلمه منحطه على عيونه، وأي جالون مي بتلاقوه حواليكم بتفتحوه بتدلقوا من فوقه المي مشان الحبر ياخد مفعول، ومنغطيه. وهذا شكل الطبق بعد جمع. ليكو كلوة كلب البحر، ليكو الجنين بقلبها. هذا الوسخ البرا، هذا أطيب نكهة بتطلع فيه.